التمرين 6 من سلسلة تمارين درس دوران الجسم الصلب غير قابل للتشويه حول محور ثابت. نص التمرين كيقول: يمثل الأمبيان التالي تغيرات الأفصول الزاوية بدلالة الزمن لنقطة M من جسم الصلب في دوران حول محور ثابت. إذا عطونا المنحنى ديال تغيرات الأفصول الزاوي بدلالة الزمن ديال تيتا الزمن تي، وعطونا عبارة عن دالة تآلفية كتقطع هذا في النقطة 0.5 هنا 0 تكون هنا نقطة 1 كتوقع هنا 40. إذا أولا باستغلال المبيان حدد طبيعة حركة الجسم. حدد طبيعة حركة الجسم. شفنا بحال اللي شفنا في التمرين 4، إلا كانت عندي المعادلة الزمنية للحركة كنقدر نستنتج طبيعة الحركة. إلا كنت عارف طبيعة الحركة بأنها دوران منتظم كنقدر نكتب المعادلة الزمنية. إذا أول حاجة تحديد طبيعة حركة الجسم. إذا بالنسبة لهاد الدالة اللي عندكم هنا شفتوها في الثالثة الإعدادي لأنها دالة تآلفية. إذا تيتا دو تي دالة تآلفية. إذا شفنا التقابل ديالها، إذا تيتا دو تي اش غتساوي لنا؟ واحد ثابتة أ اللي هي المعامل الموجهة مضروب في تي اللي هو المتغير زائد بي. إلا كتكتب لها الشكل لأن هذه دالة تآلفية، نتوما في الرياضيات كنتو كتقراو إكغيك دالة إكس، إلا كان هكا كتقول بأن إكغيك كتساوي لنا أ إكس زائد بي، وهذه هي الميل، وبي هو النقطة فين كيتقاطع هو إكغيك فاش كيكون إكس كيساوي صفر، يعني في اللحظة فاش كيتقاطع هذا مع المحور الرأسي. حنا الآن معندناش إكغيك، عندنا المتغير هو تيتا، عندنا المتغير كنوصل هو تيتا دالة الزمن تي. إذا المعادلة التسمية تيتا دو تي كتساوي لنا واحد ثابتة أ مضروبة في تي زائد بي. إذا هذا الشكل العام لأنها دالة تآلفية. إذا تيتا دو تي معادلة زمنية من الدرجة الأولى ديال تي أس واحد. إذا كانت معادلة زمنية من الدرجة الأولى الحركة غتكون حركة دوران منتظم، وبالتالي الجسم في حركة دوران منتظم. إذا هنا غير الشكل بالمعادلة هو نقدر نحدد منه بلا ما نحدد هاد الثوابت هذه ماشي إشكال حتى يطلبوها مني من بعد. فقط إذا كانت كيما شرت قبل بأن إذا كانت المعادلة الزمنية من الدرجة الأولى كتكون الحركة ديال الجسم هي حركة دوران منتظم. الآن قالك حدد السرعة الزاوية للنقطة إم ب حساب أوميغا. إذا لدينا أوميغا كتساوي دلتا تيتا على دلتا تي. ناخذ واحد جوج لحظات، ناخذ مثلا هذه المدة من 0 لعند 40 غتجيني هي 40 ناقص 0، ونتابعو لهنا عند تي واش بالثانية ولا بالميلي سكوند. هنا راه عاطينكم بالميلي سكوند، دايما نتابعو باش تشوف واش يحتاج تحويل ولا لا. إذا هنا في 10 ناقص 3 الفوق كنشوف تيتا واش بالراديان ولا بالميلي راديان. هنا بالراديان. إذا شنو خديت هذه النقطة هذه المدة، إذا هنا كانت تيتا هي 1 وهنا كانت هي 0.5. إذا غتجيني 1 ناقص 0.5. إذا كتجينا أوميغا كتساوي 25 راديان سكوند موان زان. إذا السرعة الزاوية ديال دوران هذا الجسم هي 25 راديان في الثانية. سؤال 3 الآن عطاوكم تما قالك اكتب المعادلة الزمنية تيتا دو تي. إذا كتابة المعادلة الزمنية وشفنا بأن عندنا جوج معادلات زمنية، نقدرو نكتبو بدلالة تيتا ونقدرو نكتبوها بدلالة الأفصول المنحني أس. إذا هنا نطلبو الزمنية بدلالة تيتا دو تي. إذا لدينا تيتا دو تي كتساوي أوميغا فوا تي زائد تيتا صفر. علاش؟ لأن الجسم في حركة دوران منتظم. إذا وبما أن أوميغا حسبناها كتساوي 25 راديان بار سكوند، و تيتا صفر شنو هي تيتا صفر؟ راه شرحتها في الدرس. هي الأفصول الزاوي في اللحظة تي كيساوي صفر. هذا شرحها هنا. هي تيتا فاش كتكون تي كتساوي صفر. عقلها مزيان. تيتا صفر هي الأفصول الزاوية في البداية ديال الدراسة عندها تي كيساوي صفر. إذا جينا هنا عندها تي كيساوي صفر ها هي. شحال تيتا كانت كتساوي؟ كتساوي 0.5. إذا من خلال المنحنى تيتا صفر كتساوي 0.5 غاديان.
إذا المعادلة الزمنية تصبح تيتا دو تي كتساوي لنا 25 فوا تي، كنعوضو أوميغا بالقيمة ديالها هنا هي 25 في تي زائد 0.5 نأطرو النتيجة ديالنا. السؤال الثاني الآن عندنا السؤال الأول ألف، قال علما أن النقطة M تبعد عن محور الدوران بالمسافة 10 سنتيم. إذا النقطة من الجسم كتبعد على محور الدوران ب 10 سنتيم، إذا داك المسافة غتكون هي الشعاع المسار ديالها. واحسب سرعتها الخطية، إذا حساب في ديال النقطة M. إذا لدينا في ام كتساوي ار ام في اوميغا. بالنسبه لاوميغا شفناها في الدرس بانها ما كتعلق اي نقطه، الى عرفتي الاوميغا ديال نقطه واحده راك عارف الاوميغا جميع نقاط الجسم، لان جميع نقاط الجسم لها نفس السرعه الزاويه، ولكن السرعه الخطيه ديالها في كتغير على حسب القرب او البعد من محور الدوران، شفناها في الدرس. اذا في ام كتساوي ار ام في اوميغا. اذا ار ام عطاوني في المعطيات تما هو 10 سنتيم، اذا هو 10 اس ناقص جوج في اوميغا اللي هي 25. إذا غادي هنا هي 2.5 متر سكوند موان زان. هذه هي السرعة الخطية النقطة M. عقلوا عليها مزيان، قلنا بأن جميع نقاط الجسم عندهم نفس أوميغا. الناس تقولوا لي واحد النقطة واحدة أخرى N حتى نبحث على السرعة الخطية ديالها. إذا غندير في N كتساوي لنا R N اللي كيهمني هو شحال كتبعد داك النقطة على المحور، والسرعة الزاوية كتبقى ثابتة لجميع نقاط الجسم. اكتب المعادلة الزمنية للأفصول المنحنى اس دو تي. إذا باء حساب ولا كتابة المعادلة اس دو تي. إذا هنا عندنا جوج ديال الطرق، يا إما ندوزو المعادلة الزمنية الأولى أولا إذا كنا عارفين السرعة حنا حسبناها نبقى نحدوها اس زيرو. إذا ندير الطريقة الأولى مثلا طريقة واحد، نطبق الطريقة اللي قبلها. لدينا اس دو تي كتساوي لنا ار تيتا دو تي، وبما أن تيتا دو تي شفناها هي 25 في تي زائد تيتا زيرو 0.5 هي اللي توصلنا لهاد السؤال تاع، و ار شفناها بأنها هي 10 سنتيم يعني هي 0.1 متر، فإن اس دو تي غتساوي هذه في هذه، هادشي في هادشي. إذا غيجينا 0.1 عامل ديال 25 طيب زائد 0.5، إذا كتساوي لنا 2.5 فوا طيب زائد 0.05. هذه الطريقة الأولى بحال درنا في التمرين ولا في التمرين السابق. الطريقة الثانية الآن الطريقة الثانية غادي نحاولو نكتبوها من خلال السرعة. الطريقة الثانية بما أن الجسم في دوران منتظم، فإن المعادلة الزمنية كتحسب اس دو تي كتساوي لنا في زيرو كتساوي لنا في السرعة فوا تي زائد اس زيرو. لدينا في حسبناها في السؤال السابق هي 2.5 متر سكوند موان زان، و اس زيرو هي ار تيتا زيرو، إذا هي 0.1 تيتا زيرو هي 0.5، إذا كتساوي لنا هي 0.05 متر. إذا اس دو تي غتكتب على هذا الشكل هي 2.5 تي زائد 0.05. هذه هي المعادلة الزمنية.